يقول ابو هند يا ماسك قلم بركل ارجوك تكتب وتطفي نار شعاله في ذي رماني وصاب القلب بالجرمن رجش فؤادي برمش العين وشباله. صدفه وشفته وقمت ابحث عنه اسال ابوه من هو ومن عمه ومن خاله وايش القبيله وايش الفصل والمفصل قم افتني جاوب السائل على ساله. سبحان الله ذي صور وذي فصل وميزه على البشر واحسن في الصاله لهبة الريح صار الغصن يتمايل يا ريح الدنيا وخلي الغصن في حاله اموت في ضحكته والمبسم المبتل يدوخ ذهني اذا مرت في باله. وعاد الاسرى وحط الروج وتكحل يتوقف الدم بالشريان وحباله خلوه يرقص كيف لا احد يتدخل فيكم مساحه. واعطوا الخيل خياله يا زين سالك بربك فيني يتجمل خذ في فضيله وداوي الجرح بوصاله والخيل طبعك على ابو هند لا تبخل حتى في الشهر على الجوال برساله. لا يا ريتني يكون انا وياك بار رحل ونعيش في الارض مثل البدو رحاله تنهي وتامر على ابو هند تدلل ملكت قلبه وحتى اكرم جواله.